تفضل اسمع، تفضل اسمع، تفضل اسمع. لما من الأرصفة خبز اللي بتشوجة يمكن يعود الأمل لما الولاد يشبعه. باشت فتافيت الكسر طفحت على وش المدى نجماية سودا بحلقة. قاموا العيال من غير بطون متنفخة، بات العيال لم يغفلوا للصبح. فين الصبح؟ مين يستنظروا؟ 50 سنة ولا مرة حول عندنا. طفل الرضيع مين يرضعه؟ ولا سواد الليل يا ناس مين يخلعه؟ جابت سناء من عشها من مزجه التوابيت حزينة مبزعة، صرخة مخاض جوا الحشا متوجعة. وسناء محلي في الجنوب مش زي صبرا مسلمة، ولا زي غزة مرصعة، ولا زي دير ياسين، ولا بحر البقر. عربية مش متدلعة ده سناء، ولا عمر السنة يرضى يفرط في الضنا، دايما عينيها مفتحة. شافت عيون كل الرجال متشبعة، ما لقتش فينا أي شمخة مولعة تقدر تهد الصمعة، ما لقتش فينا المشاعر. هتكت في عرض الخوف وصلت للجسس، جس الضماير اللي فينا مخلعة. غاصب بحور الزوبعة لبست عبيتك يا صلاح اليانعة، وتحزمت على سيف علي ركبت بساط الأنبياء، وفي قلبها مليون دعاء. من فوق جسر حطين وعدت مسرعة، وفي جسمها عالمنشآت اللي اتبنت من دمنا حدفت بلا. حصدوا الرضا من يدها من فعلها، في الملحمة السودة في تاريخهم ذكراها. ما يفجرت كل اللي مدفون عندها، ربطت معها كل القطع من لحمها على العروبة المزمعة. أنا شفتها متوزعة، أنا شفتها على وجه ظهر كنت قاعدة مربعة، من حولها كل البنات الحور هناك بتزفها. أنا شفتها وسمعتها عبر السهام الساطعة بتشدنا من أرصفة. أنا شفتها، شفت الرجال قاعدين هنا بينوحوا ويولولوا على روح سنة، وحيفضلوا 50 سنة قاعدين هنا يستنظروا. يمكن تقوم تاني سناء وتمسح دمعهم. شكرا.